السلام عليكم. معكم فتح الله الرغاي في لا سيري دو فورماسيون اون سيونس دو تكنولوجي. من بعد ما دوينا على لو ميكرو كونترولور اي بريسيزامون بيكسيز اف 84، اليوم ان شاء الله ندويو على لي ريجستر سبيسيو. في الفيديو اللي قبل قلنا كو لا رام فيها اون بارتي ليبر باش نطوكي فيها لي دوني، ما عندها اون اوتر بارتي اللي هي لي ريجستر سبيسيو، وكل ريجستر عنده دور في البيك اللي نشوفوه اليوم ان شاء الله. au lieu باش ندويو على كل ريجستر ان بار ان، جو بريفير نقسمو لي 16 ريجستر على دي جروب، حيت كاين دي ريجستر ما تيكون عندهم معنى صوف الا خدمو مع دوطخ ريجستر، الوغ ندويو على كل جروب بوحدو، هكا يكون حسن. اول جروب غندويو عليه هو لي دو ريجستر اللي كيتحكموا في لا رام، اي ان تي اف اي اف اس ار. اف اس ار كونتيان لادريس اللي بغينا نخدمو عليها، اي ان تي اف كونتيان لا دوني. بمعنى الا حطيت ادريس في اف اس ار نلقى لو كونتوني ديال ديك ادريس في اي ان تي اف. ديك الساعه سوا جو لو ريكوبير ونخدم به، سوا جو لو موديفي. مي كومون؟ تو سامبلومون كنحط لا فالور اللي بغيت في اي ان تي اف ونلقى ديك لا كاز ميموار اللي سيليكسيونيت ب اف اس ار تبدلات داكشي اللي حطيت في اي ان تي اف. ثاني جروب ندويو عليه هو لي بور لي تري اولا لي تريز. نطقو ديك اس باش ما تنساوش كي كتكتب. قلنا في ابيزود اللي قبل كو لو بيك 16 اف 84 ا دو بور ا اي بي اللي كيكومونيكيو افيك لي زونطري اي لي سورتي. مي قلنا خاص اون كونفيغوراسيون، هنا كيجي الدور ديال التريس. فاش كناخد ان بيت في بور بي كنبغي نديرو سورتي، كنشد ليكيفالون ديالو في التريس كنعطيه 0، و الا بغيتو يكون اونطري كنعطي ليكيفالون ديالو 1. كوم سا جو كونفيغور لو بور باش نخدم به اونطري او لا سورتي. ثالث جروب هو لي ريجستر اللي كيتحكموا في الاو او بروم، هما الاو او ادير، الاو او كون 1، الاو او كون 2 والاو او داتا. الاو او ادير هو اللي كنحطو فيه لادريس ديال اينا بارتي بغينا نخدمو عليها. اوتوماتيكمون الاو او داتا ياخد لا فالور ديال الكونتوني ديال ديك ادريس من الاو اي بروم. دابا انا بغيت نخدم على ديك الكونتوني، سواء نقراه بور لو ريكوبيري سواء نموديفي فيه يعني نكتب فيه. هنا كيجي الدور ديال او او كون 1 لي 5 بيت ديالو، لو بيت ار دي كنعطيها 1 بور لير، دبليو ار كنعطيها 1 الا بغيت نكتب في ديك الكونتوني، دبليو ار او ان هذا الا بغيت نبروتيجي لانفورماسيون اللي في ديك الكونتوني، دبليو ار او ار هذا خاص الا وقع شي ايرور، بمعنى ما كملاتش الكتابه ديال لي دوني تعطينا 1 كوم سينيال كوم كوا راه داكشي اللي بغينا نكتبو ما كملش. بقى لو بيت او او اي اف هذا كيقول لنا راه داكشي اللي كتبتي راه كمل، يعني ميسيون اكومبلي. باس ديال الكاز اللي واقف فيها البروغرام في ديك اللحظه. البي سي لاتش فيها لادريس هو كان ان سول ريجستر دو 8 بيت، ما يمكنش ليه يسيليكسيوني اكثر من 256 ادريس، والميموار فلاش في 1 كيلو دادريس. سي بور سا اون ا دو ريجستر. دابا بقاو لينا دي ريجستر غندويو عليهم كل واحد بوحدو. لو بروميير ريجستر لي ريجستر انتكون، هذا هو الريجستر المسؤول على لي زانتربسيون. هاد لا بارتي شويه افونسي، سي بور سا ندويو عليهم ابري في فيديو مستقل. لو دوزيام ريجستر هو تي ام ار 0 اللي هو لو ريجستر اللي كيكونتي لينا الوقت اللي درنا عليه في الفيديو اللي قبل. باش نستغلوه كنحتاجو كلكو بيت من ان اوتر ريجستر اللي هو اوبسيون ريغ ولا لو ريجستر دوبسيون. اول حاجه كيخصنا نديروها هي نحددو واش بغينا نخدمو تي ام ار 0 بلورلوج انترن ولا بون هورلوج اكسترن. كنحطوها في لا بروش 4 دو بور ا. هنا كيجي الدور ديال تي او سي اس، كنعطيها 1 الا بغيت نخدم بلورلوج اكسترن، كنعطيها 0 الا بغيت نخدم بلورلوج انترن. في لو كا الا عطيتها هورلوج اكسترن كنخدم تي او اس او باش نحدد واش نخدم بهورلوج برومونطون ولا ديسوندون. كنعطيه 1 الا بغيت مونطون، الا بغيت ديسوندون كنعطيه 0. في لو كا اللي نخدم بهورلوج انترن ديك الساعه كيخصني نخدم ان بريديفيزور، بمعنى كنعطل لا ديوري دان سيكل. الا كان التايمر يحسب لينا من 1 ل 2 في 7 ملي سكوند باغ اكزومبل، الا قسمت لا فريكونس على 2 لا ديوري غتضرب في 2، يعني يحسب لي من 1 ل 2 في 14 ملي سكوند. كيفاش كنتحكم في هادشي؟ كنستعمل لو بيت بي اس ا بور شوازير واش نستعمل بريديفيزور على التايمر ولا على الواتش دوغ، وغنحدد ديك الرقم اللي نقسم عليه لا فريكونس بلي بيت بي اس 2 بي اس 1 et بي اس 0 suivant هاد الطابلو اللي كتشوفوا. دابا لو ريجستر اوبسيون بقاو فيه دي بيت ما دويناش عليهم، لو بيت 7 و اف بي بي يو
مي افون ما ندويو على ار بي بي يو خصنا نعرفوا واحد التريك. الا بغينا نركبوا ان بوطون مع البيك خصنا نركبوا معاه اون ريزيستانس اي اون اليمونطاسيون في سي سي بهذا الشكل اللي كتشوفوا، سوا بول داون سوا بول اب، باش منين كنبرك على البوطون كتدخل اون فالور زيرو للبيك اي كون جو ريلاش لو بوطون كيدخل 1. هادشي في البول اب. وفي البول داون كيطرا العكس، لو بيك عنده دي ريزيستانس انترن في لو بور بي و لو بيت ار بي بي يو اللي كنهضروا عليه من لو روجيستر دوبسيون هو اللي كيدير لينا لو شوا واش بغيت نخدم بلي ريزيستانس انترن ديال لو بور بي ولا الاكسترن. دابا بقى لينا لو بيت انت او دي جي اللي كيخول لينا نعزلو واش بغينا نخدمو مونطون ولا ديسوندون في انتربسيون ديال ار بي 0 اللي هي لومبلاسمون 0 في لو بور بي. يعني الا كان ان بوطون في هاد لابرونش تجي ديتيكتي البركه ديالي على البوطون واش مع بركت يعني فرون مونطون ولا حتى نحيد يدي في لو كا ديال لو فرون ديسوندون. لو ديرني روجيستر اللي مازال ما دوينا عليه هو ستاتوس ولا لو روجيستر داتا. لو بيت 0 هو سي الكيري، هو اللي كنلقاو فيه لو روتوني ديال لي زوبيراسيون اللي كيقوم بهم البيك. لو بيت اللي موراه هو لو بيت دي سي. هاد لو بيت كنلقاو فيه الروتوني ديال لوبيراسيون في ان روجيستر entre le bit 3 et le bit 4. Le bit Z هو اللي كيقول لنا واش لو ريزولتا دو لوبيراسيون est nul اولا لا. لو بيت بي دي كيانديكي واش البيك دخل في لو مود سليب، ملي كيكون ايكال 0 راه البيك ناعس، باللي كيفيق البيك كتولي 1 في لو بيت بي دي. لو بيت تي او انديك لو ديباسمون دو طون ديال واتش دوغ. كما قلنا في الفيديو اللي قبل الواتش دوغ كنحدد ليه واحد الوقت مني كيدباسيه كيديماري لو بروغرام. كنا قلنا كو لا رام فيها دو بانك وقلنا ابري نشوفو كومون سيليكسيوني البنك اللي غنخدم عليه. وهنايا يجي الدور ديال ار بي 0 بويسكو اون ا دو بانك يعني ان سول بيت كافي باش نسيليكسيوني دو تروك. اي سي بور سا IRP et IRP1 non utilisés pour le PIC 16F84 وكيكون utile pour d'autres PIC اللي فيهم اكثر من دو بانك. فوالا سالينا الهضره على لي روجيستر سبيسيون. نتلاقاو الفيديو الجاي باش نهضروا على لو جو دانستركسيون. تابونا في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم الفيديو الجاي في الوقت، وما تنساوش تطرحوا فو كيسيون في لي كومونتير. ثانك